تصفهم إسرائيل بالأقلية، ويصفهم بعض العرب بالخونة. رفضوا الخروج من منازلهم، فوقعت عليهم الاتهامات والشكوك، متمسكون بجذورهم محاولين الاندماج، فهم يتفننون بصنع الكنافة ويرقصون الدبكة الفلسطينية باحتفالاتهم، ويحكون عن قصص ماضيهم الصعب. أبناء حيفا واللد ويافا والناصرة غيرت النكبة جنسيتهم وفشلت بتغيير هويتهم، شكلوا رعبا لإسرائيل على مدار سنوات، حتى انفجروا بوجهها مخلفين حالة من الفوضى. فلسطينيو الأرض والهوية. عرب 48 فلسطينيون بجنسية إسرائيلية. فلسطينيو الداخل أو عرب 48 أو عرب إسرائيل وحتى الأقلية العربية أسماء وألقاب كثيرة تطلق على الفلسطينيين العرب الذين يعيشون في مناطق سيطرة إسرائيل، وهم العرب الذين رفضوا مغادرة مناطقهم عقب نكبة عام 1948 في فلسطين، أو أنهم عادوا إليها قبل صدور قانون المواطنة الإسرائيلي عام 1952 ليعيشوا في النهاية تحت سلطة إسرائيل، فينظر لهم في الدولة على أنهم من المواطنين، حيث منحوا الجنسية الإسرائيلية ويتمتعون بكافة الحقوق المدنية والسياسية، إن كان في الانتخاب أو الترشح أو حتى الإدارة، كما يمثلهم نواب في الكنيسة الإسرائيلي، فيما يختلفون عن بقية مواطني إسرائيل بأنهم تم إعفاؤهم من الخدمة العسكرية، والسبب علاقاتهم القومية مع العرب المجاورين لدولة الاحتلال، فيما سمحت إسرائيل للدروز والشركس منهم بالخدمة، أما المسلمين والمسيحيين فيمكنهم التطوع فقط. ورغم تشدق إسرائيل بمنح العرب لحقوقهم وعلى رأسهم الجنسية، إلا أن تلك المواطنة ليست كاملة إطلاقا، وما هي إلا حبرا على ورق في كثير من التفاصيل. وقبل الخوض بتفاصيل ذلك التمييز، دعونا نروي لكم بعض التفاصيل عن فلسطينيي الداخل. فهم يشكلون 20% من سكان دولة إسرائيل، وتسميهم في أغلب الأوقات بالأقلية غير اليهودية. أما الاسم الشائع بين السكان فهو عرب إسرائيل، أغلبهم من المسلمين، فوفق آخر الإحصائيات بلغت نسبة المسلمين من عرب الداخل حوالي 80%، ثم تأتي نسبة المسيحيين بحوالي 11%، وأخيرا الدروز والشركس الذين يمثلون حوالي 9%، ويبلغ العدد الإجمالي لعرب الداخل ما يقارب 1,800,000 نسمة. وقد انخفض معدل النمو السكاني لعرب الداخل منذ عام 1993، حتى تساوت الولادات بين العرب واليهود في إسرائيل عام 2016، وذلك لأول مرة منذ قيام الدولة. ويقول محللون أن كل ذلك وراءه دولة الاحتلال التي عملت على التضييق على العرب لخفض معدل الولادات خوفا من ارتفاع أعدادهم. يعيش 60% منهم في شمال الأراضي المحتلة، أما البقية فيتوزعون بين المثلث والنقب. أغلب عرب الداخل تمكنوا من الحصول على الجنسية عقب عام 1952 باستثناء عشرات الآلاف منهم، وخصوصا المقيمين في القدس الشرقية الذين اكتفت إسرائيل بمنحهم الإقامة الدائمة، ولم تمنحها لبعضهم أحيانا، حيث تتعامل سلطة الاحتلال بحذر شديد مع سكان القدس الشرقية، خصوصا في قضية منح الجنسية لهم، وذلك لمحاولاتها المتكررة لإفراغ القدس من سكانها الأصليين. ويضاف لذلك أن جزءا من السكان يرفضون الحصول على الجنسية بالأساس، ما يشكل حالتين مختلفتين بين إسرائيل وعرب الداخل. مر فلسطينيو الداخل ب3 مراحل رئيسية منذ بدء الاحتلال. فعقب النكبة الفلسطينية أطلقت إسرائيل الحكم العسكري، والذي استمر منذ إقامة الدولة عام 1948 وحتى عام 1966. وبموجب الحكم العسكري لم يسمح للمواطنين العرب بالخروج من مدنهم وقراهم إلا بتصريح من الحاكم العسكري الإسرائيلي، فيما تم استثناء القرى الدرزية، حيث قررت القيادة الدرزية التعاون مع الدولة الجديدة، بما في ذلك خدمة الشبان الدروز في الجيش الإسرائيلي. كما تم الإعلان عن جعل القرى المهجرة مناطق عسكرية مغلقة، وذلك بموجب أنظمة الطوارئ حسب المادة 125.
مما أعاق عودة المهجرين إلى بيوتهم وقراهم. وفي عام 1966 تم إلغاء الحكم العسكري، وطرأ تحسن على وضع ما يعرف إسرائيليا بعرب 48، خاصة من الناحية الاقتصادية، لكنهم في المقابل واجهوا العزلة من قبل الدول العربية ومن قبل المجتمع اليهودي في الداخل الذي رفض فكرة وجود عرب مسلمين خصوصا داخل الدولة. وبعد حرب 1967 تغيرت أوضاع الفلسطينيين داخل الخط الأخضر جزئيا، خاصة بعد فتح معابر الحدود بين إسرائيل والأردن، وذلك عن طريق الضفة الغربية التي وقعت تحت الاحتلال الإسرائيلي. كما خفت العزلة العربية عنهم بعد توقيع معاهدة السلام بين مصر وإسرائيل في نهاية سبعينيات القرن الماضي، حيث ساعدت مصر الفلسطينيين داخل الخط الأخضر على أداء فريضة الحج عبر اتفاق خاص بين إسرائيل ومصر والأردن. ونص الاتفاق على أن يمنح الأردن من يرغب من هؤلاء الفلسطينيين بجوازات سفر أردنية مؤقتة لموسم الحج. يواجه عرب الداخل حملات تحريضية مستمرة ضدهم، خصوصا من اليمين الإسرائيلي المتطرف الذي يصفهم بالقنبلة الموقوتة داخل إسرائيل، حيث يبدي اليمين تخوفه بشكل رئيسي من التزايد السكاني للعرب داخل الخط الأخضر. فوفق أرقام رسمية فإن ربع مواليد إسرائيل من العرب، كما يتعرض فلسطينيو الداخل لحرب أخرى ولكنها مختلفة تتمثل في محاولات إسرائيل الدائمة لطمس هويتهم العربية واعتماد سياسة التجهيل ضدهم بالمجمل، بالإضافة للتمييز الكبير بينهم وبين السكان اليهود، وذلك من حيث التعليم والعمل، كما أنهم يخضعون لمراقبة أمنية شديدة دائما، مع اتهامات مستمرة ضدهم بالعمل مع الفصائل الفلسطينية رغم وجود نواب يمثلونهم في الكنيس الإسرائيلي. فقد مر على الكنيست منذ تأسيسه 77 نائب عربي، في الوقت الذي تحاول فيه أحزاب متطرفة إخراجهم من الكنيست منذ عام 2004، حتى تمكنت من إصدار قانون الإقصاء عام 2016 الذي يمكن نواب يهود من طرد نواب عرب عبر التصويت. مؤخرا وخلال الأحداث التي تعيشها الأراضي الفلسطينية بالكامل، شكل عرب الداخل نقطة مفصلية في الأحداث، حيث شاركوا بقوة في تظاهرات كبرى ضد إسرائيل، كما خلقوا حالة من الفوضى ضد القوات الإسرائيلية بالتزامن مع حرب جوية تعيشها البلاد، على الرغم من استعمال إسرائيل كل وسائل العنف المتاحة ضدهم ليثبتوا للعالم من جديد على تمسكهم بهويتهم الفلسطينية رغم كل محاولات الطمس والإقصاء التي تمارسها إسرائيل ضدهم.